الرحمن الرحيم. السديس. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم. العفاسي. English. But those who have believed and emigrated and fought in the cause of Allah, and those who gave shelter and aided. Urdu. العفاسي. الحصري. عبد الباسط. Arabic language. جاء نصر الله والناشطات. الشهادتان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ألف لام ميم. عظيم قريبا. وتعالى جدك ولا إله غيرك. MP3 more. دستورنا القرآن وديننا الإسلام، أركانه جليلة دعائم الفضيلة. Arabic language. Follow me. Please point to Quran.